السؤال جوج. Quelle est l'image du segment AB et du segment AD par la translation AA'. نمشي للشكل نشوفو السيجمون AB. السيجمون AB هي هاد القطعة AB. إذا ليماج ديالها ليماج دو A هي A'، ليماج دو B هي B'. دونك ليماج دو AB هي لو سيغمون A'، B'، وكتساويها عندهم نفس المسافة. شوفوا ليماج دو AD، لو سيغمون AD، ليماج ديال هادي باغ لا ترانسلاسيون AA'. إذا غنشوفوا ليماج ديال النقاط، ليماج دو A هي A'، ليماج دو D هي D'. دونك ليماج ديال القطعة AD هي باغ لا ترانسلاسيون AA' هي لو سيغمون A'، D'، يعني عندهم نفس المسافة متساويين. A'، D' يساوي AD، قطعتان متساويتان. كنقولو لا ترانسلاسيون كونسيرف لي ديستونس، إزاحة تحافظ على المسافات. غادي نشوفو السؤال 3. ديدويغ ليماج دو لونغل BAD. شنا هي الصورة ديال الزاوية BAD باغ لا ترانسلاسيون AA'. إذا غنشوفو الشكل نجبدو نقلبو على الزاوية BAD. الزاوية BAD هي هادي BAD، هاهي الزاوية هي هادي، فيها 90 درجة حيت كاينة في مستطيل، ركن ديال المستطيل. إذا إلا بغينا نرسمو الصورة ديال الزاوية غادي نرسمو الصور ديال النقاط، 3 نقاط. الصورة ديال بي هي B'، بنفس الإزاحة اللي هي AA'، بي باغ لا ترانسلاسيون AA'. إذا غادي نديرو الصورة ديال A، ليماج دو A سي A'، ليماج دو D سي D'، ليماج دو B سي B'. دونك l'image de l'angle BAD c'est l'angle B', A', D'. وهنايا عندنا 90 درجة. إذا غتكون في الصورة ديالها هي زاوية قياسها 90 درجة، هي لأن زاويتان متقايستان، لأن B'، A'، D' هي ليماج ديال BAD، ديال لونغل BAD. هنا فيه 90، إذا هنا غيكون 90. ثم غادي نشوفو السؤال 3. السؤال 4. Question 4. Pourquoi l'image de l'angle AOD et l'angle A'O'D' par la translation AA'. قال لنا AOD، فين هي AOD في الشكل؟ هي هادي AOD. l'image ديالها هي A'O'D' par la translation AA'. لماذا؟ Parce que l'image de A c'est A', le point A'. L'image de D, l'image de O, le point O, il y a O'. L'image de D, il y a D'. Donc l'image de هاد الزاوية، هاد l'angle AOD هي l'angle A'O'D'. وبالتالي غادي يكونوا متساويين، نفس القياس عند دوك الزاويتين، لأن الأولى صورة الثانية. نشوفو